السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا لاباس عليكم بالصحه والعافيه. هاد الفيديو اليوم كيدوي على انبوكسين جاني من عند دوستي. صورته تقريبا هذه 3 شهور ولكن ما حطيتوش حقاش كنت نتسنى وقتاش غنبدا فيه اليوتيوب، ودابا ساليت لي المونتاج وحطيت لكم البنات. نتمنى يكون عند حسن الظن ديالكم ونتمنى يعجبكم الفيديو. المهم هذه هي الكرتونه البنات اللي قلت لكم وصلت بها من عند حماتي. هي معفيه من الضرائب حقاش داكشي اللي فيها ماشي غالي بحال التليفون او اجهزه الكترونيه اللي كيطلبوا بها خصك تخلصي الجمارك. الو غادي نفتحوه بسم الله. هذه النظره الاوليه يعني ملي كتشوفي باك. هي هذه البنات. المهم داكشي كامل اللي مسكينه صيفطت لي هو هذا. غادي نفتحو حاجه بحاجه وان شاء الله نوريكم ونفهمكم كل حاجه لاش كتصلح. المهم البنات وريتكم النظره الاوليه ديال الباك كيف كيجي من الفوق، ودابا غادي نبداو كل حاجه بحاجه وغنفهمكم اش كتصلح. غنبداو على بركه الله بسم الله. هنايا هنا عندنا دونتيفريس بلاند اميد كما كتشوفوا، وهذا واضح معكم في الكاميرا. غنفتحو من الداخل مي قبل نشوفو ديالاش 3 دي وايت يعني كيبيض كما كتشوفوا. دابا هذا هو الحجم ديالو 75 مليلتر، يمكن سمول او ميديوم، غادي يكون الميديوم الحجم الميديوم ديالو. وهذا البنات ماسكات واش نبداوهم دابا ولا في الاخر. كما كتشوفوا عندنا هنا نوريكم واحد واحد. سوريا هنا البنات غلطت وقلت لكم سوريا، هذا سوريا خصو من الوسط. وكاين عندنا بليندا، هذا يمكن جولدن ماسك ذهبي، ماسك ذهبي. وعندنا هاد تونس لا مارك بليندا، هذا فضي سيلفر. وهذا هو نفس لا مارك، هذا فحم يعني فحمي كما كنقولوا حنا بلاك ماسك. وهذا بنات عندنا هذه مختلفه بيوت هنا البنات غلطوا قلت لكم بيوت يعني ديزولي. هذه ديال الالوي فيرا، والبرودويات ديال الالوي فيرا واعرين بزاف. نفس الشركه هذه ديال الحلزون او كيقولوا هلام الحلزون. هنا هذه ديال العينين يعني الهالات السوداء اللي كيطلعوا لكم البنات في العينين ديالكم. غندير لكم ماسكات ديال الهالات السوداء، ماسكات ديال الحب الشباب، كيفاش تخلص من حب الشباب. هذه افو، هاد لا مارك عندنا هنايا في المغرب، لا مارك افو. وسويديه هي اصلا هاد لا مارك، هي ويمكن اوريفلام. هذه بيوت ناتشورال افون بودي كير، عرفتش هاد الفاكهه ديالاش هذه الورد وهاد الفاكهه ما عرفتهاش صراحه. نحيدو هادشي. هذه اللي كانت قالت لي عليها بزاف وشكرتها ليا حماتي. هذه فرشايه ديال الاسنان براش، هذه ديال الضوء، تخدم بالضوء، كتشارجيها تخدمي بها، كدي بزاف 3 دي حتى هي. يمكن داكشي علاش شرات ليا دونتيفريس 3 دي، هي 3 دي 3 دي. فيها وحده ياسن غير وحده. بزاف ديال اليوتيوبر داو عليها من الميريكان اوروبا، بزاف ديال البنات كيدويو عليها تبارك الله، سي فري زوينه. هادشي اللي فهمتيكا. هذا شامبو ارغان اويل ماروك اوف ماروكو، هذا بزاف في اوروبا في امريكان، بزاف ديال البنات كيدويو عليه حتى هو. هنا كاين 385 مليلتر كما كتشوفوا البنات. وهذا برودوي.
وغادي نجربو نقول لكم كل برودوي جربته غادي نقول لكم عليه ان شاء الله. غادي ندير فيديو وندير لكم على هادشي اللي جربت. انا جي الميك اب ضيا. هادي باليت كما كتشوفوا سميتها لا مارك كويبو. هي البنات حليتها بعد معاناه سي فري كما كتشوفوا هنايا. لاصقه مزيان مبغاش تفتح كما كتحل هنا. شوفوا كاين داك البروتيج اللي كيجي كيحمي الميك اب. شوفوا الالوان ديالها البنات كتحمق سي فري كتحمق. وهذه لوريجينال يعني ميك اب زوين. غندير لكم سواتش. شوفوا البنات شوفوا كما كتشوفوا يبقى يبان عندكم ولا ما يبانش معرفتش. نديرو شي لون اخر واش اسود ولا نايت بلاك. كاين هذا شوفوا البنات سي فري واعرين و بيغمنتين يعني لا بيغمونطاسيون ديالهم زوينه بزاف. هذه ميبلين ذا سيتي ميني باليت زوينين بزاف وفيها بزاف ديال الالوان على فكره. فيها بزاف الالوان. فيها هادي فيها اللي شويه فاتحين فيها هذه شويه يعني شويه مغموقين. كيفاش غنقولوا هذه هي اللصقه ديالهم سي فغي ملصقه بالنيه يعني. شربتها معليش اصلا قبل. هي هذه على باليت البنات نفتحها هكذا شي ميني باليت يعني ديال السفر. كنتي خارجه مع صحاباتك ولا خارجه مع راجلك ولا غادا مسافره يعني صغيره هكا. في اكثر ديال البنات اللي كيعجبهم يدو معاهم يعني سي كان صغيورين يدي كاعهم نخلط الالوان معليش. شوفوا البنات ندير لكم سواتشين هما هادو الزرق. هي فيها بزاف الالوان. مصباعي دارو عمرتهم بزاف. حتى هي البيغمونطاسيون ديالها زوينه بزاف بزاف بزاف. يدي كاع عمرتهم. هذه بيتي بلندر البنات. شوف كيفاش نحلها. انا البنات رجعت ليكم سمحوا لي مشيت مسحت يديا ورجعت ليكم. هذه بيتي بلندر في سفنجه سبونجي يعني كديري بها الماء. المهم بلات قلت لكم هذه 02 ناتشورال. هي هذه ميبلين. ديزولي كيشقت عليا لاكام ما فهمتش علاش. المهم كاين عندنا هذا وهذا. هذا بودي كريم هذا هاند كريم. اوكي هذا مارك مشهوره في السويد بزاف وتقريبا شويه في اوروبا ما عنديش فكره بزاف. هادو دي شونتيو. هذا بلاك ماسك. هذا ليكويد. هذا بحال ليكويد ديال الهاند. هذه بحال محارم ديال اليد. كتشوفوا البنات انا كنحط بعيد باش ما نترونش. وسي هذا دو شونتيو كما كتشوفوا شونتيو. هذه لينكوم. هذه ايف روشي لا مارك زوينه بزاف. هذه لا مارك ديال اي. هذه نيفيا مشهوره بزاف حتى هي في السويد بولند. كاينه بزاف حقاش شويه مختلفين هما علينا. هادو حتى هما دي شونتيو. سميت لا مارك اركانا او اراكانا. هما بزاف كيعتمدوا على بزاف د الحوايج طبيعيه مي كيحماقوا على هادشي ديال. المهم هذا كوماج ديال الوجه من اي حتى هو كما كتشوفوا البنات كتغسلي بيه وجهك. هنا كاين لي فيتامينز البنات 3 من هاد نفس لا مارك. وهذه لا مارك بوحدها. هذه ليفل اب فيتال. اوكي هذه زادروفيت يمكن كما كتشوفوا الا كيبان معكم ما كيبانش. قولي نحط لكم كل حاجه بوحدها واخا البنات. المهم هنا عندنا
هذا غسول كتغسلي بيه وجهك بعد الميكاب او كتمسحي بيه الميكاب كما كتشوفوا. هذا واش كتغسلي به يعني اعضائك الحساسه، المناطق الحساسه كتغسلي به، زوين بزاف. ماركتي مشهوره في اوروبا. هذا لوكاجيل، ممكن تمسح به الايد، كيحيد كاع لي باكتيريا اللي في الايد ديالك. ما كيتمسحش به الوجه غير الايدين. شفتوا لا مارك ديالو البنات؟ هي هذه لا مارك. كنتمنى يكون بان معكم كلشي في الفيديو. حماتي مسكينه عارفه الحمد. المهم هذا سليب، هنايا كاين هذا الهايلايتر، دو هايلايتر سانسيلك باودر هايلايت كما كتشوفوا البنات كيبان معكم. ها هو شوفوا وهذا، شوفوا البنات سواج خفيف وصافي. كنحاول نزرب قد ما قديت حقاش ما باش يجي الفيديو طويل بزاف يجيكم الملل ولا شي حاجه. مي حب استطلاع كيبقى يعني كيبقى في كل واحد كيبغي يكمل الفيديو صافي. سواج هذا بان لي خفيف شويه على هذا الحبيبه ديالو يمكن غلظ من هذا، هادو خفافين وحدهم هما تيدينا. المهم شوفوا البنات الاناناس وداكشي هانتوما اورساي، لا مارك اورساي، هادو كلهم نفس لا مارك. هذا البيري، بين حماتي كتحماق على البيري داكشي علاش صيفط ليا اكور في البيري وهذا في البيري، ويمكن كتموت على اللي فخوي. هاد مازال لي شونتيو البنات شوفوا. اوروبا هادشي كيعطيو لي شونتيو، حنا هنا ما كيعطيونا والو. كتمشي تقداي تاخدي بزاف ديال الحوايج ما كيعطوك حتى شي حاجه. هادو البنات دي شونتيو كريم العينين الوجه، ديجا كانت قالت لي حماتي كنتي كيعطيو ليا بزاف، كنت قدا بزاف الحوايج. المهم ساليت الفيديو ديالي شتيتو كاملين المهم كملنا. هذا هي الكرتونه من الداخل، مبقى حتى شي حاجه. نتمنى يكون كنت خفيفه على القلوب ديالكم وما نكونش طولت بزاف الفيديو. وشكرا بزاف على المشاهده، وما تنساوش ديروا جيم الى عجبكم الفيديو.